السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو ديال دوزيام اني كولاج على لا بيراميد اي لو كون دو ريفوليسيون. بيراميد الهرم، دونك كما كتشوفوا هذوك ديال ليجيبت، يعني سو سون دي بيراميد. ولكن الفكره الغالطه اللي كتكون عند لي زيليف هو ان البيراميد بالنسبه لهم دائما كيكون عنده لا باز سو فورم دان كاري، يعني على شكل مربع، وهذا ما صحيحش لان هذه سي ان كا بارتيكولي. يعني ان بيراميد كيكون عنده لا باز سو فورم دان بوليغون. اشنو هو ان بوليغون؟ هو واحد مثلا هذا سي ان بوليغون، هذا سو ني با ان بوليغون، يعني خصو ديما يكون مسدود. كيكون عنده يقدر يكون عنده 3 كوتي كيكون ان تريونغل، هذا سي ان بوليغون. ان تريونغل اي ان بوليغون، ان كاري اي ان بوليغون، ان ريكتانغل اي ان بوليغون. اضلاع متعدد الاضلاع، هنا 4. وفي الفيديو ديال بريزم دغوا راه شرحت فيه مزيان هادشي ديال البوليغون. يقدر يكون عنده 6 ديال الاضلاع، دونك 6 كوتي، بحال مثلا هذا سي ان بوليغون. هادو عنده 1 2 3 4 5 يعني هذا بوليغون 6 ولا، ولكن كل واحد عنده سميتو. دابا ملي كيكون 3 كوتي كيكون ان تريونغل، 4 كوتي كيكون ان كوادريلاتير، 5 كوتي كيكون ان بونتاغون، 6 كوتي دابا هذا سي ان بونتاغون، 6 كوتي كيكون ان اكساغون، وكنبقاو غاديين. هادو تقدر تكون لا باز ديالو اي شكل من هادو، تقدر تكون لا باز ديال بيراميد. هادي كونديسيون الاولى. اشنا هو اللي ما خصوش يكون؟ مثلا ان سيركل لا باز ديالو ما خصوش يكون سو فورم دان سيركل، يعني خص يكون دي سيغمون. الا دورتي هكا ما كيبقاش ان بوليغون. ولا كونديسيون الثانيه بحال كيما شفتوا معايا دابا في هاد لا فيغور هادي، هذا سي ان بيراميد. بيراميد الا شفتوا لا باز ديالو عنده 5 كوتي 4 كوتي، يعني سي ان كوادريلاتير. لا كونديسيون الثانيه هو لي فاس لاتيرال، دوك الاوجه الجانبيه ديالو. دابا الا شفتوا داك البيراميد ديال مصر، يعني كيكون الاوجه الجانبيه ديالو عباره عن مثلثات، دونك سو سون دي تريونغل. هادي ما خصناش نبدلوهم، دونك سو سون دي تريونغل عندهم لو ميم سومي، يعني مشدودين من واحد الراس. هذوك لي تريونغل كاملين كيكون عنده لا باز، لا هوتور هي اللي كتربط بين لا باز والراس، ويكون بيربونديكولير باش تكون لا هوتور. دونك ديما لا هوتور خصك تكون عموديه. مثلا دابا الا بغيت ندير الارتفاع خص يكون عمودي على سطح الارض، يعني ماشي اي مستقيم. درتو مثلا هذا، مثلا ندير هذا ونقول سي ان هوتور، خاص يكون بيربونديكولير. دونك نردوا البال مزيان لهذا الشيء اللي انا نحتاجوه ملي غنبغيو نحسبوا لو فوليوم. كاين عاوتاني هاد لا فيغور هادي حتى هي بيراميد، هاد لو سوليد هذا. دونك الحاجه جوج حوايج اللي خصكم تعرفوا عليه: لا باز بوليغون، لي فاس لاتيرال سو سون دي تريونغل عندهم لو ميم سومي. دونك لا ديفينيسيون ديالو شنو غنديرو؟ اون بيراميد est un solide. Donc الكونديسيون الاولى قلنا اون فاس، هاد لا فاس هاد لا باز هادي est un polygone بحال هذا اللي عندي هنايا، appelé la base de la pyramide, La deuxième condition, les autres faces sont des triangles. Donc الأوجه الجانبية كلهم عبارة عن مثلثات، sont des triangles qui ont un sommet commun. هذاك الرأس un sommet مشترك commun appelé le sommet. donc هو الرأس ديال الهرم، le sommet de la pyramide. D'abord, le cône de révolution.
لا ريفوليسيون ماشي مصطلح ديال الثوره اللي كنعرفو في اللغه الفرنسيه، فهو لا ريفوليسيون بحال مثلا خديتي واحد السيلو هكا، هاد الدوره هادي لا ريفوليسيون يعني كيدور بشكل منتظم، كيعطيك ان كون دو ريفوليسيون. بحال مثلا هذا اللي درت انايا، هذا دابا الا دورتو سديتو هكا كيعطيني ان كون دو ريفوليسيون، يعني لا باز ديالو سو فورم دان ديسك عامر. وكما كتشوفوا معايا في هاد لا فيغور هادي، بحال خديتي هذاك لو تريونغل اس او ام ريكتونغل، بحال خديتي واحد المثلث ودورتيه هكا كيعطيك واحد المجسم، كيعطيك ان سوليد، كيعطيك ان كون دو ريفوليسيون. يعني لا هوتور ديالو هي اس او، وهذاك او ام هو لو غايون ديال لو ديسك. اذا الفرق بينه وبين داك البيراميد ما كيكونش عنده لا باز سو فورم دان ديسك، وهذا ما عندوش لي تريونغل عاوتاني حيت داير، يعني غيكون حتى هذا داير هكا. هذا هو لو كون دو ريفوليسيون، دونك لا باز ديالو سو فورم دان ديسك. نقدروا نديروا لا ديفينيسيون انطلاقا من هاد لا فيغور هادي، يعني ان ان كون دو ريفوليسيون est le solide مجسم obtenu، يعني كنحصلوا عليه كيفاش كنحصلوا عليه obtenu lorsqu'un triangle هذاك لو تريونغل اس او ام كيدور على داك لو كوتي او ام، على واحد لو كوتي ديال لونغل دروا، ولا كيدور على داك لو كوتي الاخر، يعني واحد لو كوتي من لي كوتي ديال لونغل دروا. lorsqu'un triangle rectangle، donc الا كتلاحظوا ان triangle rectangle SOM effectue un code de révolution de sommet. Donc هنا لو sommet ديالو هو S de sommet الرأس S. C'est un triangle rectangle SOM effectue un tour hauteur حول d'un côté de l'angle droit الزاوية القائمة. دونك نتمنى انكم استفدتوا من هذا الفيديو، وان شاء الله في الفيديو الجاي غندير على لي فوليوم